هاد la crème هادي فيها واحد المكون اللي انا شخصيا dérangeاني وعلى قبلو ما استعملتهاش. غادي نوريه لكم هنايا، voilà، في المكونات، voilà، اللي هو هذا. لا، ماشي هنايا، هنايا. اش كتبان لكم ولا لا؟ ها هي، paraffinum liquidum، voilà. هاد المكون هذا البنات كيحضروا منه خبراء في المعهد الاتحادي الالماني لتقييم المخاطر. وإلا دخلتوا sur Google راه غادي تلقاو هادشي اللي كنقول لكم دابا حتى نتوما. كيحضروا من مستحضرات العناية بالتجميل اللي كتحتوي على مواد ضارة بحال البارابين او البارافين، وهاد المواد هذه كتستخدم كمواد حافظه في منتجات العناية والتجميل بحال الشامبوان، بحال جل.